يا ولد فل بحلاوة المنطق وطيب الكلام وأكرم. أحمده على ما أسبغ من العطاء وأنعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تهدي إلى الطريق الأقوم، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله المخصوص بجوامع الكلم وبدائع الحكم وودائع العلم والحلم والكرم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تقوى من تذكر الآجال واستعد للارتحال ولم تخدعه زخارف الآمال. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، المحادثة مع الناس صلة لا محيد عنها، فيها تحصيل للعلوم وتنوير للفهوم وتلقيح للعقول وتوضيح للقلوب وتسريح للهموم، وحسن المحادثة وجمال الكلام عند المخاطبة وحلاوة المنطق عند المقابلة والمواجهة والمجالسة من كرائم الخصال وأشهرها منقبة وأرفعها درجة. ومن وشى مقاله وزوق كلامه وهذب لسانه وجمل بيانه وزين خطابه تقديرا وتوقيرا للمخاطبين، انقادت له القلوب بالمحبة وسرت إليه النفوس بالوداد. وقد جبل الله القلوب على حب من خاطبها بالألفاظ المستعذبة الرائقة سماعا، كما جبلها على بغض فاسد اللسان وعلى مقت الصخاب الحديد السليق الشتان وعلى كره الفاحش البذي الذي لا
بما نطق من الكلام. وحلاوة المنطق سلوى لكل محروم ومكلوم ومهموم. لا خيل عندك تهديها ولا مال، فليسعد النطق إن لم يسعد الحال. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والكلمة الطيبة صدقة. متفق عليه. فلا تخاطب الناس إلا بأحسن الألفاظ وأجملها وألطفها وأبعدها عن اللفظ الخسيس المفحش والجاف الغليظ، وأسلمها مما فيه ضعف أو نقيصة أو حق أو سراية بالمخاطبين، وألقاها مما فيه تهكم أو تحقير أو تصغير أو تكريم للسامعين. قال الله تعالى: وقولوا للناس حسنا. قال ابن كثير رحمه الله: أي كلموهم طيبا وهيئوا لهم جانبا. وقال بعض الحكماء: الكلام اللين يكسر الضمائر المستكنة في الجوارح. وقال الله جل وعلا: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. وقد قيل: الحرب أولها الجنان وآخرها الصيام، كبير الشر أوله صغير، كذلك الحرب يقدمها الكلام. قال محمد عليه: سلاح اللئام قبيح الكلام. والمرء لا يرجع لسانه إلا بما قطع عليه جلاله، ولا يملك البغل إلا الحقل، وإن لسان المرء مفتاح قلبه إذا هو أبدى ما يكن من الفم. أيها المسلمون، وأولى من تتأكد بعناية بالألفاظ عند محادثته ومخاطبته الوالدان. ولا يخاطب الوالدان إلا بالمعاني الجديدة المزوقة المحسنة بحلل الألفاظ الشريفة لعلو مكانتهما ورفعة قدرهما وعظيم حقهما. قال الله جل وعلا: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. فنهى عن مخاطبتهما بصوت الأفعال المتغطي المتكبر المتناقض، وأمر بالقول الجميل الذي يقتضيه حسن الأدب ويستدعيه حفظ الحق والمنزلة، ولا يدعوهما بأسمائهما، ولا يرفع صوته بأفعالية عند مقامهما، لأن ذلك من الجلال وسوء الأدب. قال أبو هريرة رضي الله عنه في حق الوالد: لا تشبه باسمه ولا تمشي أمامه ولا تجلس قلبه. رواه البخاري في الأدب المفرد.
والتفريق والتشتيت. وقد قيل النساء يضربن الكرام ويضربهن الإمام. أيها الآباء والأمهات، الولد ثمرة القلب وريحانة الولد، فأسمعوه في الرأفة والرحمة والتحبب والترفق، وأظهروا له لسان التشجيع والتخطيط والاستعانة والإبداع. ومن وصف ولده بالبلاغة والبلاغة والغفلة والخبث فقد وقع في التعليم اللفظي المنافي لكمال التربية. وإن لم تصل تلك الألفاظ إلى حد التعليم، ولا يحل للوالد أن يكون شتاما أو لعانا لأهله وأولاده. ومن اعتاد شتم أهله وأولاده بالكلمات المحرمة شرعا فقد سقطت عدالته وردت شهادته عند بعض الفقهاء. وينبغي الدعاء للأولاد بالهداية والتوفيق والصلاح، ولا يجوز الدعاء عليهم. ومن الوالدين من يعمل حال الظاهر والغضب لقلة تدبره وعدم تثبته وضعف صدره، فيدعو على نفسه وأولاده وولده بالموت أو الهلاك